ኤርትራ ጉዕዞ ኣብ ተዘክሮታተይ ደራሲ ኣሕመድ ጣህር ባዶሪ ኣርትዖት ኢንጂነር ጸጋይ ተክለ ሚካኤል ገብረ ህይወት ትርጉም ኣሕመድ መሐመድ ዑመር ፉሃድ ዓምር ዕቁባ ስላሰ መሐሪ ወደቀሺ ኣስመራ 2018 መቐጸልታ ምዕራፍ 7 ጻዕርታት ዓደን ንኩናት ሓድሕድ ደውን ምባል ሃገራዊ ግንባር የመን ብመንገዲ ዋና ጸሓፊኡ ኣቢሉ ኣብ መንጎ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነትን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራን ምርድዳእ ብምፍጣር ኩናት ሓድሕድ ደውን ምባል ቀጻሊ ጻዕርታት ኣካይድዩ ድሕሪ ገለ እዋናት ግና እቲ ግንባር ኣብ ዘካየዶ ሓምሻይ ጉባኤኡ ካብ ግንባር ናብ ማሕበርነታዊ ሰልፊ የመን ተለዊጡ እቲ መቐይሮቲ ኣብ ፖለቲካዊ ቃልሲ የመን ናቱ ትርጉም ነይርዎ ናብ ግንባር ማሕበርነታዊ ማርክሳዊ ሰልፊ የመን ድማ ተሰጋጊሩ ከምቲ ስሙ ዝሕብሮ ናይ ደቡብ የመን ሰልፊ ጥራይ ዘይኮነ ንሰሜንን ደቡብን ዘጠቃልል ኮይኑ ኣብ ትሕቲ መሪሕነት ሰውራዊ ገስጋስ ሓይሊ ምእንቲ ዲሞክራሲያዊ ሓድነት ክልተ የመን ዝቃለስ ነበረ ልክዑ ኣብ የመን ማሕበርነታዊ ሰልፊ የመን እንኮ ሰልፊ ነበረን ብዙሓት ሰልፍታት ነይሮም እዮም بسفحات هزباو مسارتاتهم زفلاليو كوانتخنو بعبدالله باديب زمرح ماركساو سلف زغونا سلف من سيات يمن وانا صحافيو عمر الجاوز زغونا ديساوي ماركساوي لنيناو سلف عيو بوانا صحافي آنيس حسن يحيى زمرح مغزلتا سلفي بعاس سوريان عراقن زغونا سلفي بعاس يمن كابتوم كتكسو زكاليوم إذن كلهم سلفتات زياتهم بزي يكون بتي سنفلتاتاوي محبرنتاوي سنة حساب زغتاليهم نيرهم كم سلفي بعاسن الناصريان زعمسلو سلفتات بهاجراوي عرباو مردعتا كم الروحن كلو كالوت محبرنتاويانن ديساوانن سلفتات جنا أكلتي أمانجو حبرة السوفيتن بمؤسسة زمرح مسمر تشاينان زنبرة ناي أيديولوجي كوركوس زتقفتل اليوم نيرم ات كوركوس تدما أوشت محبرنا تاويان ديساويان هاجراويان عرباويان سلفتات بروهين يروم كاب كلهم بوليتيكاويان سلفتات يمن سفيح مسرت زنبرة اتي بوانا صحافنت عبد الفتاح اسماعيلن بريزيدنت الريبابليك ديمقراطية حزباوية يمن سالم الربيع علن زمرح محبرنا تاو سلفي يمني نيروم عبد الفتاح محبرنا تاو سلفون اوشتتي امانغو معرابن مبرقن زنبرة مدرق زحل كينات توسان السبن عب محبرنا تاوي دنبا كاند مرحي قسقاسي سلفتات يمنن بمنبارو بحبرة سوفيت سفي حاجزن دقفن نيرو بو مخنيات محبرنا تاو سلف يمن كم حق أنيا قسقاس حيلي زوبانا إزخوت أرنيرو سلازقونا كم قسقاسي هاجراوي حارنا تاو من قسقاس متن مرقزيو أبلع لصورة إرترا بروحين يروم أما جمرتا سبعاتات أمانغو ودبات صورة إرترا كنات حد مستولعة عدن أمانغو هزبا وحيلتات حارنتن تقارلو حارنت إرتران مالت صورة وبايتو ناي ديمقراطيا وزتا هواهو نمفتار تعيرام انتخونا جنا فلي بزبالة كابتي أميدا زنبرة أقبابيو زكايد نيرو مجمرتا أمانغوتوم قسقس حيلتاتهم إلى التقوطرم أبكلتي ودبات مالت هزبا وحيلتاتن تقارلو حارنت إرتران زنبرو سلف هزبن سلف عيون سممع مفتار بدحريو دما أمانغو كلتي ودبات زبلين يروم بتمن قدتي عدن بملكع منغونيت حيال سعريا كايدا كوين جنا كابتوم قبل على تجارب حرنت إرترا حيال الواز نبرم كالوت حيلتات بفلايكا سلفي بعاس سوريان سلفي بعاس عراق زرحاق بمنبارو اتا مسرتاويت حاجازي تجارب حرنت إرترا زخونتن نهزبا وحيلتات حرنت نمغنصال زحالف وسانة زدقفتن عراق زي تحوسطو مسرح ذاته كعوتلكا زي حسابين يروم كوين جنا
كابتوم أبلع تجارلو حرنة إرترا حيال صلوا زنبروم كالوت حيلتات بفلايكا سلفي بعاس سوريان سلفي بعاس عراق زرحق بمنبارو إتا مسرتاويت حجازي تجارلو حرنة إرترا زخونتن نهزبا وحيلتات حرنة نمقنصال زحلف وسانة زرقفتن عراق زي تحوصتو مسرح زته كعوات إلكا زي حسابين يروم أوشت تجارلو حرنة إرترا وسانن كأندي عنك أساسن نايت ودبن سوراوي قسقاسي الرأيون بزملكت نايمود دعتا وسانة كم زحلف جيرو ننفسو زقوترا سلف عجوز بهال سلف نيريوم سلف عيو نبعلو دغمن أوشتو بنايول كسبات زنا كم حري تدلا بايرون صالح اياين بحدوغن إبراهيم محمد علي مالت مانجوس بتخالق أبو جلتات استخفافل إنيرو سلازي سلف عيو أوشت تقارلو حرنة إرترا كم جبارن حداغن كمون كأندي أنك أساسن زر الزنابرة حق نت زيبلو وصو حسوتيوم أتي نسلف بعاس عراق زغطل جلة سلف عيو نفاينانساون وتهدراون منشي حاجزات زونن بمنبارو بجبري التوصانة أبي جينيرو سلازخا أبي مونغو قسقاس حيلتات تقادلو حرنة إرترا سلف عيون أبي هزبا وحيلتات حرنة سورا والسلف هزبن نايسم معبايتان مفتار عادن زكايرتو حق أنياس عري أي تعوتن أوشت تقادلو حرنة إرترا اتوم كاندي انك اساقستن تقوصرتن اكلات بجعفر علي اسد زمراح بجله بعصوانن بعبد الله ادريس محمدن سعبتن زمراح ادحرحرن قبيلاون بجلن يمنيرم انتتي بسلف عيو زمراح قسقاسي كم فقنا معبالتا صورة إرترا كم زرقاقصو ولا حانتي عامي اين برون بمنغونيت محبرنتاو سلف يمن استخايدة ناي مجمر تاركبات ناي عدن مرقصن حاجزن نمقصاب بسلف عيو بمرحنة حريت لا بايرو زكياد زنبرة مناوراتاتين يروم انتقوانا قنا عدناويان اتوم كاندي زبالوهم اكالات اوش تتقادلو حرنة إرتران سلف عيون وسون تروات راي كام زنبرهم مسفلتو نستي نوسانة تقادلو حرنة إرترا زتوقات ارى وغن سلف بعاس عراق كزاتو يوم وسينوم عدن مرقص سلف بعاس عراق أبي قرقص إرترا ميزاناو كخونن مسزبا وحيلتات حرنة نكواسان نسلفي بعاس كتأموني أفتنا هزاويت ديمقراطية الريبابليك يمن فاينانساو حجز عراق يدليا كوانت نبرة نهزبا وحيلتات حرنة قداي كتقبر قنا دليتاي نبران هزبا وحيلتات حرنة نوكينات حرحد بزملكات زقرب وزنبرة مقلتيتاتن بزعبا صورة إرترا بفلاي حرنتاوك السدما بحفشا زنبرو قسقاسي رائين نمحبرنتاو السلفية من بروه كوانت نبرة مس سلفي عيوغنا ركبو أيبتغن بزمدايزي عدن عراق مس هزبا وحيلتات حرنة نقطر رقب بمتقلو عجيباتام سلازقونا عراق نكلت وغنات أموداتا شحنت شعاتة ميتن 73 نزاته أبغداد نقطر رخبهم تسمامعات سأنيحو التركب نعلت 15 لكاتيت شحنت شعاتة ميتن 74 ككايد مستوسنة ناب مريحنتي دبداب بحيزة ببحري نميدا أتهم أوشتتي روسن فتصامتاتن دحر بسعي ولد ميكال قبر مريم كحجزن نايلو ناب عدن ممسؤون زعابي وكينات أب جرجر سودان تقايدم أبتو كينات أب لعلة تقارلو حرنة إرترا أب كساراتات وريدو بزقات أمو بزحريساتات سراوي السودان بدوزرات جرو يقبرون نبرم كام جمرتا كسامو وداتا شحنت شعاتة ميتن 72 هزبا وحيلتات حرنت النادل دليو مزيوم مهورات إرتراويان من السيات كاب معرابن مبرغن إيروبا أمريكان مأكلاي مبرغن كوحزو جمرو
ጉጅለ ኤርትራውያን ንናጽነት ኣብ ሰሜን ኣሜሪካ ወኪ-ቶኪ ዝዓይነተን ስልክ ኣልቦ መራኸቢ ሬድዮታት ናብ ሜዳ ስለዝለኣኹ ድማ ርክብ ኣብ መንጎ ላዕለዋይ መሪሕነትን መራሕቲ ሓይልታትን ብፍላይ ኣብ እዋን ኩናት ዝቐለለ ኮይኑ ኣብ መስርሕ ኩናት ዓይነታዊ መቐይሮ ስለዝመጽእ ኸኣ ኣድማዓይ ምውህሃት ተፈጢሩ እቲ መራኸቢ ራድዮ ነተን ኣብ 1974 ካብ ሳሕል ናብ ከበሳ ዝተዘርግሓ ኣሃሩታትና ኣብ ምትእስሳርን ዓብ ተራ ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ኩናት ሓድሕድ ኣብ ልዕሊ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ንዝወረደ ተኸታታሊ ስዕረታት ቀንዲ ረቑሒ ነይሩ ኣብ መወዳእታ 1972 ኢትዮጵያ ብሰንኪ ትሑት ደረጃ መነባብሮን ኣንጻር ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ዘካየዶ ውግእ ብዓይነቱ ተለዊጡ ዝሕፍር ስዕረት ስለ ዘሰከሞን ኣብ ውሽጢ ሰራዊታ ተቃውሞታት ክርአ ጀሚሩ ብፍላይቲ ኣብ 1973 ሰራዊት ኢትዮጵያ ከበድቲ ኣጽዋር ከም መዳፍዓት ሃውቶዘርን F5 ዝዓይነተን ዘመናውያን ነፈርቲ ኩናት ኣሜሪካ ብመንገዲ ሻህ ኢራን መሐመድ ረዳ ንኢትዮጵያ ዝመጸወትላየን ተጠቂማ ኣብ ሰሜናዊ ሳሕል ካብ ኣልጌን ክሳብ ቃሮራ ንክልተ ሶምን ዘካየዶ ውግእ እቲ ዝበርትዐ ነይሩ እዚ ውግእ እዚ ሓደ ካብቲ ካልኣይ ክፍለ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብ ኣስመራ ተቃውሞ ከበግስ ዝደረኸ ረቑሒ ነይሩ ብድሕሪኡ ድማ ኣብ መወዳእታ 1973 መጀመርታ 1974 ንሃፀይ ሃይለ ስላሴ ዘውደቐን ንወተሃደራት ደርግ ናብ ስልጣን ዘምጽአን ኣድማታት ኣብ መላእ ኢትዮጵያ ተኻይዱ እቲ ፍጻመቲ ነቲ ሰራዊት ኢትዮጵያ በጽሕዎ ዝነበረን ጸኒሑ ዝተተኮሰን ሓደገኛ ናይ ተቃውሞን ምብትታንን ኩነታት ዝሕብር ነይሩ ብተወሳኺ ኣብ መወዳእታ 1972 ዝተረኣየ ካልእ ፍጻመ ኸኣ ናይ ኩናት ነፋሪት ኣብራሪ ዓንደ ሚካኤል ካሕሳይ ካብ ቤት ማእሰርቲ ምስ ወፀ ናይ ኩናት ነፋሪት ሒዙ ናብ ዓደን ብምውራድ ናብ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ተጸምቢሩ ኣብ ኩናት ገርገር ሱዳን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ከቢድ ስዕረት ስለዝወረዶ ሰልፊ በዓስ ኢራቅ ከይፈተወ ምስ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ብመንገዲ ዓደን ጥንቃቐ ብዝመሎ ኣገባብ ክዋሳ ተገደደ ቅድሚ ኩናት ገርገር ሱዳን ኣብ መወዳእታ 1972 ኣብ ኢራቅ ፍሉይ ወተሃደራዊ ስልጠና ዝወሰዱ ኣብ ኩናት ገርገር ሱዳን ዝሳተፉ ተጋረልትን ብዙሕ ኣጽዋር ዝጸዓነት መርከብን ካብ ኢራቅ ብመንገዲ ዓደን ናብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ተላኢኹም ምንቅስቃስ ኢራቅ ክልተ ዕላማታት ነይርዎ ቀዳማይ ኣምስያ ናይቲ ኢራቅ ምስ ልኡኽ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ኮፍ እትብሎ ኣጽዋርን ተጋደልትን ብመንገዲ መሬት ዓደን ናብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ንኽኣቱ ካልኣይ ድማ ሰውራዊ ባይቶ ኣብ ገርገር ሱዳን ኩናት ንምክያድ ዕድል መሃብን ንህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ፍጹም ምድምሳስ ወይ ድማ ኣብ ልዕሊኡ ከቢድ ክሳራ ብምውራድ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ሓያል ኮይና ክትወጽእ እሞ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ንጠለባት ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ንክቕበል ምግዳድ ወይ ነፍሱ ሰሪዙ ዝተረፉ ኣባላቱ ናብ ሰውራዊ ባይቶ ከም ዝጽንበሩ ምግባሪ ነይሩ እንተኾነ ግና ኩነታት በአንጻር ናይቲ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራን ኢራቅን ዝተጸበይዎ ምስከደ ሕልምታቶም በኒኑ ተሪፉ ኣብ ገርገር ሱዳን ብዘጋጠሞም ስዕረት ከኣ ውሳነ ቅንጸላ ኣብ ናይ መወዳእታ ፍሽለቱ ካብ ዝበጽሐ ዝሕብር ኣገዳሲ መልእኽቲ እዩ ነይሩ ድሕሪ ኩናት ገርገር ርክብ ኣብ መንጎ ክልቲኡ ወገን ኣብ ከተማ ዓጊግ ብመንጎኘት ሱዳን ተካይዱ ኣብቲ ኣብ ዓጊግ ዝተካየደ ርክብ ብወገን ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ኣሕመድ መሐመድ ኖር ሂላልን መስፍን ሓጎስን ክሳተፉን ከለው ብወገን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ኣባል ሰውራዊ ባይቶ ስዒድ ሳልሕን ካልኦትን ነይሮም ኣብታ ኣኼባ ኩናት ደው ክብልን ክልቲኦም ወገናት ብክልተ ዝተረሓሓቀ ኣንጻር ማእዝን ካብ መሬት ሱዳን ናብ መሬት ኤርትራ ክምለሱን ተሰማሚዖም ኣብቲ እዋንቲ ድሕሪ ስምምዕ ዓጊግ ሓደ ካብቲ ብሩህ ዘይሃገራዊ መርገጺታት ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ሰውራዊ ባይቶ ኣብ ግልዕ ኣብ መንጎ ሰራዊት ኢትዮጵያን ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነትን ኩናት እናተኻየደን ከሎ ሓይልታት ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ
تميلهم نتوكينات معزابومي زدما بزيكا أمونغو إثيوبياوانن تقارلو حارنة إيرتران بسمم استقبري كتبل انت زيكوينكا كال ترقم زركبو أي مسلنن هزباو حيلتات حارنة نسراويت إثيوبيا أبقلع مسعرو تقارلو حارنة إيرترا بغتا أنصار هزباو حيلتات حارنة كينات كبروا أتولعام يكون امبر وزيد نايتو كينات نتقارلو حارنة إيرترا كاب سيميناو مبرأ الساحل فتقوم كتوزء أجددوا هزباو حيلتات حارنة دما كاب ألجنن حالبتن كساب عراق زرقح قوام دجان كهنت جميروم أبتقينات نسمم عقيق زقتم جغنان مريحنتاوي كادرنان بزاي أحمد محمد نور هلال كثيرنا دحرتي أبش حنشعة ميتن 7 كالاي كفل سراويت إثيوبيا زحفر سعرات استسكم اللوج سمينا مبرأ الساحل هزباو حيلتات حارنت كم بحدش نابت حرقنيا سلس كورناع كبساتاتن كبابيتات سمينا وبحرن كقسقس جميرون اتي كبابيتات تي كرموكينات حد مولعو قزياو دجنا إنيرو كمون صنع دجن نمهنات زقل مجو هواهو أم مفتارك أتسألهم كمتيك أزيلنا النريوخاء نحارنت ملا إيرترا ناي مودعتا قسقاس كابت دجنتيو تبقيسم شارنت عراقن زتت أماماتن معراف شوعات يغزل